الأسئلة نجحت في زوج طرق، أحسن طرق اللي واحد يتفائل الخير لهذه الولاية وما يخافش. انت عندك الهضرة سهلة، تهضري تهضري كما تحب تفسريها انت. حتى الصباح انا كنت في بوسعاده وقلت لهم ما ديروناش جميعه لاصقه في الطريق باش تقتلونا الطلبة، كبروها ووسعوها وعطوها منظر اخر. على كل حال باش نقول لك الفكرة ماهيش خايبة، مليحة ياسر، تشكر عليها على كل حال. Bonne question, bonne question تاعك. المواطن تاعنا يطلب بضروريات الحياة، لا مش نحوسوا على كماليات الحياة، نحوسوا على ضروريات الحياة برك، انه الطفل هذا كي يخرج يروح يقرا ما يخرجش بالبوط. احنا راه عندنا اولادنا يخرجوا بالبوط en plein centre-ville في وسط المدينة، يخرج بالبوط من الابتدائي للمتوسط للثانوي. المشكل ماهوش في الهياكل، المشكل في التنظيم والمشكل في العائلات. لازم يزيروا على الاولاد. والله العظيم يدوخني هذا الانسان هذا. كبير. خاطر اخرى راني لو كان نزيد نسمع كلمة هذه راني نرفع الجلسة. الناس شكون اللي راه كول الفلاحين تاعنا؟ غير جماعة معسكر. كيفاش السوافه ربحوا؟ جابوا ناس معسكر علموهم، درك هما ولاو الاولين في البطاطا في الجزائر، والاولين تاني يشوفوا الهلال. لا تضحك انت كالشيطان راه بالك. قالوا كل واحد يلزم حده. لا دوك نرفع الجلسة هذه خلاص صح. لا ما عليا المهابيل انا مساخيط الضر، وانا واحد الكوكاي، واحد اللي كذا، واحد يبعث الروينه في الساشيات، واحد مهبول، واحد انا ما من هذا التمثيل تاعكم. انا قلنا له طلع السمامه، واش خاصك تضحك انت؟ ديك اللون وديك دايرني كراكوز ما ضحك. انا ما ضحك يا اخي، انا راح مكلفتني امه، كلفتني امه باه نهضر عليها باش نفكها من ظل هذه القرقه اللي راهي فيها. انا في قرقه، لازم نتركوا سقمهم، لازم تريسيتي تدخل للديور، لازم الماء، لازم الضوء، لازم les pistes. فهمت؟ اعطينا الجماعة غير الضحك والتمسخير وماكله و politique، خليكم من هذا السوق هذا.